لا شيء أسهل من الكراهية أما الحب فهو يحتاج نفسا عظيما لا يعذب الروح ويشوش القلب شيئا بقدر التعلق. إن الروح مهما امتلكت ستبقى حزينة دائمة. هذا العالم ليس بيتها، وكل ما يقدمه لها هي أشياء تقدم لمن لا يرغب فيها. حين تشعر بالبهجة والسلام فاعلم إنك قريب من الحقيقة. إلى أن يحين الوصال فإن الشوق لا ينتهي. جسدك بعيد عني، لكن هناك نافذة تفتح بين قلبي وقلبك، والحب هو المسك، لا تنكره إن شممت رائحته. لماذا تترك لسانك بدون دعاء؟ أما أنك من الناس الذين ينتظرون أن يفتح لهم الباب دون أن يتركوه. أناديه كما ينادي الطفل أمه، لا لشيء، ولكني أحب تكرار اسمه. الله الله الله. اجعل الحب الذي فيك أقوى من الإساءة التي تأتيك. نحن فراغ لا يملأنا إلا الحب، ونحن عتمة لا يضيئها إلا العشق. ربه إن تكن عن صنيع راضيا، ما ضرني أن العوالم تغضب. وإن ضاقت بك الأركان يوما فركن الله باق لا يضيق. همس للحبيب قائلا: أتعرف ما هذه الأحزان؟ إنها ليست سوى جدار بين بساتين، فلا تبتئس. تهوى العين ما يعجبها، ويهوى العقل من يفهمه، أما الروح فلا تهوى إلا من يشبهها. إذا بذا كل شيء حولك مظلمة، انظر مرة أخرى قد تكون أنت النور. قلت للحب لن أموت حتى أعرفك، قال الحب: من يعرفني لا يموت. الشيء الذي سيأتي سيذهب يوما ما، الشيء الذي ستعثر عليه سيضيع مرة أخرى، ولكن الشيء الذي أنت عليه، حقيقتك الداخلية، تلك أكبر من التواجد والضياع وأبعد من الوصف، ذلك هو أنت. حين يخلد الجميع للنوم لا يبقى سوى العشاق يحكون حكاية عشقهم للمولى فيسمعهم. أنت تجول في قلبي وتسكن في روحي وتملأ عيني بسرور، أنت فرحي وبدونك لا يمكن أن أكون. هذا العالم غارق في الآلام والمآسي من رأسه إلى قدمي، ولا أمل له في الشفاء إلا بيد الحب. العارف هو من رأى النهاية في البداية. من دون الحب كل الموسيقى ضجيج، كل الرقص جنون، وكل العبادات عبء. كن قويا عزيزا أمام الآخرين، ثم ذهب وعش ضعفك كاملا أمام الله. لا تترك هذا الصباح، لا تتركه يمر من غير أن تلقي نظرة على قربك. فالذين نسوا قلوبهم في الصباحات نسوا شمسهم التي لا تغيب. هناك شمعة في قلبك تنتظر أن تضاء، هناك فراغ في روحك ينتظر أن يملأ. أنك تشعر بهذا، أليس كذلك؟ أصغي للصمت، فإن لديه الكثير ليبوح به. ويسأل المحبوب حبيبه: هل تحب نفسك أكثر مما تحبني؟ يجيب: لقد ماتت نفسي وعاشت فيك. إنك تبحث في العالم عن الكنز، لكن الكنز الحقيقي هو أنت. إن أغواك الخبز فلن تجد إلا الخبز، إنك تصبح ما تبحث عنه. ما ضرك لو أطفأ هذا العالم أضواءه كلها في وجهك؟ ما دام النور في قلبك متوهجا. الوداع لا يقع إلا لمن يعشق بعيني، أما ذاك الذي يحب بروحه وقلبه فلا ثم انفصال أبدا. ما تبحث عنه يبحث عنك. لا حل إلا أن تكون لله عبدا. ليس كل ما في القلب قابل للبوح، هناك ما يولد ويموت ولا يفصح عنه. وسلام على الطيبين الذين إذا رأوا جدار روحك يريد أن ينقض فأقاموه. مع الزمن يتحول الألم لحزن، ويتحول الحزن لصمت، ويتحول الصمت إلى وحدة ضخمة شاسعة كالمحيطات المظلمة.